يعالجه من فقدان الشهية للحياة. نحن نعلم يا سيدي أن العيب ليس فيه، إنما مصباح الضياء في الوطن لا يعمل، ونحن من تسبب في هذا العطل. لكن يا سيدي أستحلفك بالله ألا ترجع بها إلى الخلف، ألا ترجع بها إلى الخلف. ونظرا للتحديث الوارد إلي من الشاعر أحمد فهمي الأبدولي، نلتقي الآن مع الشاعر اركض سلاما يا فتى، وليس في أمة العرب عنصرة، ولم يعد فيهم أبا زيد ولا قسورة. أصبح كل يوم في العرب مسخرة، واغمر رقاتك بالنعاس، فلم يعد في القلب إحساس، ولم يعد في العين دمعا كي تحس أو ترى. اركض سلاما يا بني، فليس العربي هو الفارس المغوار. أصبح العربي راقصا، وإن شئت قل كجري. لم يعد يهتم بالأشعار مثل ما كان، ولم يعد يقرأ القرآن، ولم يعد يسمع للشكوى مثل أبيه أو جده زمان. أصبح العربي يغوى السهر، وأصبح يبحث عن أماكن اللهو وسط القمر، وأصبح يلهو مع البنات، وأصبح يرقص الخطوبات، وأغلب نومه في الخمرات. أما عن السيارات أو الراقصات فكل أخبارهم معه. لماذا تضمي قلبه؟ إن غرق وهو لم يرى، وإن مت جوعا فأريناه السكرانة كيف ترى. ارقد نعاسا يا فتى، وانتظر فرسان ربك بالغد. لن ينقذوك ربما، ولكن وعدهم بأن يقتلوا كل من حطت سماها على الشط، وانا قلبي مفروش نجيلي. خط الهوى اتشال واتحط، مضروب بحب الجميل. رمش الجميلة هلالي، أصلك ضلالي وغشاش. ليك في الختاتة علامة، مش كل من طنجر الشاش يبقى الهلالي سلامة. ما تخافش في الصحراء دي، ولا صن تخشى في ليلك. تكتب على الأرض تبديك، وازعج ده صوتك دليلك. حبيبنا وشفانا، بعد الصلاة والسلام على حبيبنا وشفانا، كل صلى وسلام لحب بلسم شفانا. هذه أنا ببلسم شفانا. امشي بطريقك وحيد، وخلي على الله وكالك. لا تفكر انك وحيد والناس زيادة وكالك. حكت يا ولد الأصول بتعفها وتصل، مهما الردي بيسود زي البطل ويسلم. نسعد البحر بسلام، نسعد البحر بسلام، علشان حمولهم جليلة. والغير لو كان بسلام مرة حلاوة الجليل. لما النصاب قامت ما عادش فيكي يا بلدنا حيطان. لما النصاب قامت ما عادش فيكي يا بلدنا حيطان. كل الأسود عن الكلام صامت، أصل العجائب دلوقتي
على الجنينة أنا جيت، على الجنينة أنا جيت، سدتني وردة كانت واقفة وسطاني، هربت منها ونجيت، جت الثانية برمش العين وسطاني. حشو الكرنب تحت من حشو الكرنب تحت بس الأزرق بالخلطة، واللي ما تعرفش تطبخ تتشطر على السلطة. ده أنا ياما لعبت يا واد، يجي يوم تتلعب كده ازاي وأنا الصياد تجريتي والخيل. يا عم من فكرتك فوق، يا عم من فكرتك فوق، ساكت وعمال توالي، طل الأسد من فوق بس مشكلة بالحوالي، ماشي الحوالي جميل والله. رئيس مجلس إدارة مركز شباب النخال، ورئيس حزب الوفد الصغير، والشاعر محمد حسن علي. زي ما انت خليك في مكانك. حوالي 25 سنة، واعتقد ان المستوى الادبي عايش. وانا يعني مش فاكر كتير في السنوات اوائل السنوات والجواز يعني اعتقد يعني هي كانت بشهادة مجلس الاعلى للثقافة السودانية. سقط الجواد وانت تستبق الخطى، سقط الجواد وانت تستبق الخطى، تعدو إلى الحلم الذي شابهت فيه الشمس والليل الصبور، سابقت أفراس النهار وحطمت قدماك أجنحة الرمال، وبعثرت أنفاسك اللهفة رياح أقسمت أنف الصفي. سقط الجواد وأنت قديس كريم، ترسم الشرق الضياء بلا ظلال، وتعيد نجما قد خبا في أعين العشاق، تفتح في حوائط عمرنا بابا لنختلف الضياء. لكن حلمك سيدي ضل الطريق لمبتغاه، فالسحر ضاع من العصا والبحر خان، قد شيدوا من ملك قارون القصور، وأوقدوا في الطين ما كنت أول راحل بدأ المسير، لكنك الحلم الشبيه. بالله ماذا الآن تلمح في العيون؟ الحزن إكليل يطوق حول أعناق السنين، العار وشم فوق أفئدة العذارى التائهات، واليأس وجه سافر في ظلمة الليل الثمين. سافرت ما كانت قلوب الكون أرحب من سماء الصفصفين، ولا رؤى الأحلام أعذب من عذارى تشتهي. ما كان نبضك شاهدا أن الحياة بنا على درب كثير، ما أسعد العمر الذي يمضي بنا والنبض جيد. شكرا للشاعر محمد حسن علي، هو واحد من أهم الشعراء العامية في مصر، مع الشاعر العامية الكبير محمد عبد القوي حسن.
علي صوتك انت يا محمد. سلام الله عليك يا رب. نعم. سلام الله عليك يا رب. سلام الله عليك وانت واقف تراقبني بالشباك وانا عاجز. بسوق عمري 7 سنوات واقف خايف من العتمة. سلام الله وانا اجيلك نص البيت وعمري يدوب 10 سنوات. ترابي في حجري وعيوني اخبط خبطتين على الباب تفتح لي وانت في يدك المصحف وتضحك لي. ما كنتش مرة تمنعني عن الاصحاب. سلام الله تركبني على كتافك توكلني وانا وياك تتوالاقك وتسقيني وتشرح لي ايات الله. تشق الضلمه والغيطان ولا يهمك ونلوي الارض نص الليل وانا خلفك. وزي ما تزرع الزرعه بتزرع فيا حب الله وحب الخير لكل الناس. شربت الطيبه منك شرب وما عرفتش اغيرها برغم الضرب. بالضرب مشينا كتير وشكينا ضروب ياما. وكل حته لك بصمه وكل خانه ليك مشهد. فكر صنف جدر الدرس هنا قاعده هنا حكمه. اكلت معاك هنا لقمه هنا ومعلمه علامه. ظهرت عود انا دفتر مع عمر العيدان في الغيب. وشلت مكانك الكيدان على كتافي. رجعت البيت معايا فرحة الأيام وقلت حجج الأحلام. وقف على الباب أخبط خبطتين 2 3 24 وهو الباب نفس البيت. ومين ينظر لي بالبسمة العريضة السبحة والطبطب على كتافي. ومين ينده لأم تقوم تعشيني وتتبسم بفرحة كمان. بحيث العصر قبل أذان في رمضان لقيتني هناك واقف أدعيك بالرحمة والغفران. سلام الله عليك يا رب. سلام الله. مع الشاعر الصديق الحبيب الأستاذ مبارك ولي محفوظ. تعيش ازاي تعيش وانت مسؤول في حلقك ميدان محروف. اسمعك اخرس المطرب اللي جواك والشجر اللي طالل من عينيك اشباح خريف. استحمل اتوبيس التعب فضيت بكاري جثتك ونويت يسير في شفتيه. ينام الجحيم على حجر ليلى ويشبك في قرطها اصبعيه ويجذبه كذناج المسدس ينفلت الانفجار ويغرق في راحتيه. كما يبعد الكأس بين الأديم وبين الشجر. كما يبعد السهم بين الظميء وكوب على شفتيه. أبعدت عنه ووجه الصوت شطر التغرب. صرت أوزع لوني على كل بيت وأرجو حلمي على كل كرم وأجلس في ظل نجم من الشوق أحصي سنين احتضاري. الطيور التي صرتها بالفؤاد وسرحتها من جميلي. الطيور التي صرتها بالفؤاد وسرحتها من جبيني تنبئني أن ليلى على حافة الموت تغزو اسمي خيوطا وتنشد منها نداء تشيعه في جيوب الشجر. تقول الطيور هي الآن فوق رموش الرواح تلوك الغناء الحزين وتبني قمامة
الترقب فوق جناح المدى. ترسم أعضائي عضوا عضوا، سأحملك في الرسم لألمح كيف الجد لساني، أوردتي أنهارا، جسدي طمي النيل. تأملت الرأس كثيرا، لم أر إلا مرآتين محدبتين وفرعين كبيرين لأشجار الصمت. تأملت كثيرا، كان قرنين. ماذا قال الجد الثاني لما ولدت خير القوم رجالا؟ دخن جدي واحمرت جدران الدنيا، ذوب حبرا في أذن الخيل انفجرت، ورأيت خيولا تجرى نشرا خمرا في الحامة. دخلت في صدري تبحث عن قنينة خمر عبأها جدي من أحبار الكون، وأنا منشغل بأقانيمي أبحث عن أعلى صوت ضية أدير عيوني لأراها. ترسم إبريقا يحمل أسماء الله، فتغيب وأبقى وحدي في كون الليل. أحمل شعري أنصره في أرض الله الكبرى، أتوارى خلف حروفي وأقيم بقلعة أوردتي مزدحما بوثوب الخيل. عيني تأبى أن تسقط منها صورتها، أسترجع آخر ما أهدتني من صوت. هل تذكر كان الكون بقبض يمينك، كان الصوت الثاني يتراقص من قيثارك، كنا نغمس ريشتنا بدماء العالم، نرسم لوحات الآخرة ونبعد عنها ألوان الكون الأجرى.